بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد وما ولد. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد والد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة.